Good morning senior 2. هناخد النهارده الدرس الثالث في في الالجبرا اللي هو الارثماتيك سيكونس. يعني ايه الارثماتيك سيكونس؟ هي عباره عن سيكونس بتزيد رقم ثابت او بتقل رقم ثابت، زي مثلا 5 10 15 20 15 20. دي sequence increase a constant number اللي هو 5. لكن مثلا لو عندي sequence 2 4 8 16، بلاحظ إن the difference between any two consecutive numbers is not constant number. يعني 4 minus 2 ب 2، 8 minus 4 ب 4، 16 minus 8 ب 8. كل مرة بزيد رقم is not constant، فبالتالي دي كده arithmetic but the second one is not arithmetic. يبقى ايه definition بتاع الارثماتيك sequence او ايه الكونديشن بتاعها؟ ان ال difference between any two consecutive يعني متتاليين any two consecutive terms is a constant number. ال constant number ده بنسميه ال common difference اللي هو اسمه d، اللي هو tn plus 1 minus tn، يعني اي term minus الترم ال previously. تمام. طيب وال A اللي هو ال T1، يعني أول term في السيكونس اللي هو 5، ده بنسميه T1 اللي هو ال first term اللي هو A. طيب ايه الرول بتاعت الارثماتيك سيكونس؟ الرول بتاعت الارثماتيك سيكونس هنحفظها كويس جدا لان دي هنحل بيها كل المسائل. Tn equals a plus n minus 1d. طبعا ال Tn ده اللي هو الفاليو بتاعت اي ترم، الرقم يعني نفسه بكام. يعني ال Tn بتاعت النمبر ده 15، ال Tn هنا 20، ال Tn اللي هي الفاليو بتاعت الترم نفسه. تمام. ال A هو الترم الاولاني في السيكونس، ال N هو الاوردر بتاع الترم. طبعا الاوردر والفاليو بيتغيروا مع بعض، كل ما الاوردر يتغير الفاليو تتغير معاه. ال N هو الاوردر بتاع الترم، يعني ال N بتاعت ال 24 ترتيبها الفورث ترم. تمام. طبعا الايكويشن بتاعت الارثماتيك سيكونس لازم تكون فيرست ديجري، يعني اكبر باور لل N 1. تمام. لو حبينا نكتب السيكونس الارثماتيك ان جنرال، اول ترم A، بعدين هنزود دي تبقى A plus D، بعدين هنزود دي كمان يبقى A plus 2D وهكذا. يبقى احنا في الدايركشن ده بنعمل plus D. طب لو بنرجع من الدايركشن التاني، ال L ده اللي هو آخر term يبقى L minus D، L minus 2D. يبقى احنا من الدايركشن اللي هو left to right we add D، but from right to left we subtract D. تمام. طيب let's see an example على ال arithmetic sequence. طبعا الاكزامبل ده طويل، هو فيه 4 required، هو في الامتحان مش هيطلب كل ده، بس احنا we practice يعني عشان نعرف نحل عموما لو جات لنا اي مسألة. In arithmetic sequence 63 59 55 to up to negative 133. Number 1 عايزين ال T7، عايزين ال order of the term whose value 39. طيب تعالوا نجيب حاجة حاجة. أول حاجة بجيبها في الارثماتيك سيكونس ال A وال D. ال A اللي هو أول رقم في السيكونس اللي هو 63. ال D اللي هو بجيبه إزاي؟ أي رقم أو أي نمبر فيها minus اللي قبله على طول. يعني 59 minus 63 which is negative 4. أول حاجة هو عايز ال T7. نكتب الرول A plus N minus 1D. substitute ال A عندي ب 63، ال N ب 7 لأن هو عايز ال 7th term، يعني ال N بتاعته ب 7 minus 1 times negative 4، ونطلعها بالكالكوليتر. تاني حاجة هو عايز ال order، يعني هو عايز ال N of the term whose value 39. تمام. طيب يعني A plus N minus 1D equals 39. هنعوض بال A ب 63 plus N minus 1 times negative 4. أول حاجة بعملها في الشكل ده إن أنا بفك البراكت. Distribute negative 4 inside the bracket, so it will be negative 4N plus 4, because negative times negative, it will be positive. So 63 minus 4N plus 4 equals 39. By adding 63 plus 4, it will be 67 minus 4n equals 39. And taking 67 the other side by negative sign, so 39 minus 67, negative 28, divided negative 4, so n equal 7. Okay. So the T7, the seventh term is 39. The next required, find the number of terms.
طيب ال required ده مهم جدا جدا، وبيجي كتير جدا لما يسألني على number of terms هو ال order of the last term، يعني كأنه بيقول لي find the order of the last term. So a plus n minus 1d equal negative 133 by substituting مكان ال a ومكان ال d. Distribute negative 4 inside the bracket, so it will be negative 4n plus 4. Add 63 plus 4, it will be 67. Taking 67 in the other side by negative sign, so the total will be negative 200. Taking a negative 4 the other side by divided, so n equals 50. So we have here 50 terms in this sequence. Let's see the next required. We want to get the order and the value of the first negative term. As we notice, this sequence is decreasing. sequence دي بتقل. فأكيد هيطلع لي نيجاتيف وأنا بنزل أو وأنا بعمل ماينس 4، أكيد في أول ترم نيجاتيف هيطلع لي. فإحنا عايزين نعرف أول ترم نيجاتيف هيطلع لي ده هيطلع ترتيبه الكام، يعني الأوردر بتاعه كام والفاليو بتاعته كام. طيب to get the first negative term we solve it as inequality, which means a plus n minus 1 دي smaller than 0. ليه smaller than 0؟ لأن أي حاجة negative بتكون smaller than إيه؟ 0. طب لو قال لي عايز ال first positive يبقى هعملها bigger than 0 and so on. By substituting ال a ب 63 ال d ب negative 4, distribute negative 4 inside the bracket, so it will be negative 4 plus 4. Add 63 plus 4, 67, and taking it in the other side by negative sign, so negative 67. By taking a negative 4 divided in the other side and then changing the sign, smaller than it will be bigger than, so it will be 16.75. طبعا احنا عارفين ان الاوردر بتاع اي ترم ما ينفعش يكون decimal، فاحنا بنبدأ ناخد اول whole number هيقابلني bigger than 16.75. أول whole number هيقابلني أكبر من 16.75 is n equal 17. يبقى الأوردر بتاع الترم اللي احنا بندور عليه اللي هو أول رقم نيجاتيف هيطلع هو T17. نبدأ نجيبه عن طريق اللي هو A plus 17 minus 1D، هيطلع لي الفاليو بتاعته كام؟ نيجاتيف 1. آخر required في السؤال ده هو طبعا required بسيط، يعني بيعتمد على اللي قبله. هو عايز ال last positive. هو أول واحد negative هو T17، يبقى أكيد آخر واحد positive هيبقى اللي قبله على طول اللي هو T16، صح كده؟ اللي هو 63 plus 16 minus 1D equals 3. طيب let's see example 2. النوع التالي في المسائل اللي هو find the arithmetic sequence. طيب هو لما اجيب لك السيكونس، لما يطلب مني to find the sequence او ان انا اجيب لك النمبرز دي اللي هي 2 7 12، عشان اقدر اجيبها لك محتاج اعرف ال A بكام وال D بكام، صح كده؟ يبقى انا محتاج اعرف two unknowns ب two equations هو بيديهم لي في السؤال، بس الفكرة ان انا لازم افك الايكويشنز دي. طيب تعالوا نفك الايكويشنز اللي عندنا. ال T1 اللي هي ال A، ال T2 على جنب كده هنجيبها اللي هي equals A plus، هي المفروض n minus 1 يعني 2 minus 1 d، و 2 minus 1 ب 1 فتبقى A plus d. تمام، يبقى ال T1 اللي هي ال A وال T2 اللي هي A plus d، كل ده equals 9. نجمع الإيهات مع بعض A plus 8 2A plus d equal 9 ونسمي دي equation 1. equation 2 we want to get T5 equals 22. T5 هنجيبها برضو على جنب هنا equals A plus 5 minus 1 5 minus 1D يعني A plus 4D، صح كده؟ A plus 4D يبقى A plus 4D equals 22 which is equation 2. طيب equation 1 و equation 2 we can solve it by calculator using mode 5 1. Then the value of A equals 2 and the value of D equals 5.
فبالتالي هيكون الفيرست تيرم عندي هنا 2، كل مرة هعمل بلس 5، ف 2 plus 5 يبقى equal 7، 7 plus 5 equals 12 and so on.